السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، في مقطع memes جديد من memes العرب. بسم الله، يلا خلينا نبدأ. اقول يا محمد توكل على الله. خويك اللي ما تدري هو معهم ولا معنا. خليك في ال friend zone ارجوك، يعني ما لا تتحدى. راشد قاعد احترق. طيب. من الخرشه كلنا اخذنا max ammo. موت موت. هذا الشباص كل فلوسي. اعوذ بالله، عصار. وش هذا اللي هنا؟ وش دخل سون؟ واحد يكون صايم ولا قدر الله يعني. ما كنت صايم وقتها، ما كنت الا صايم. صباح. يوم قالك تدخل في باب قدامك ممنوع دخول الحيوانات، تدخل ولا لا؟ طيب انت ليش قليل ادب تعيد السالفة ذي؟ خلاص السالفة انتهت. طيب جاوب على السؤال. ها؟ قدامك باب لا. مفتوح. طيب. ادخل. لا لا لا. نفس الغلط، برضو نفس الغلط. ادخل يا ابن الحلال. اقطع ام الصباح. إذا سرقت سيارة في جراند الراكب. يوتر يوتر صادق والله، يوتر والله، يقعد جنبك يوتر. يلا المكسيكي ما بات للي. ابيض وش ذا الفستان يا مجنون؟ السؤال مو هنا، السؤال يلعن سيقانك. يلعن سيقانك. دقيقة كم موديلك؟ السلام عليكم. خله كذا يقولون قرر أن يصير الهم كوميدي. ثلاثة أنواع: همبرجر. هم مفرح، اي بحرق بحرق بحرق. هم محزن، وهمبرجر. لا هذا سهل يا اخي، اعطوني اسئلة اكل وكذا. نقطتين سهل. النتيجة 6-2. الرقم بسرعة. كل ثقة. الرقم ابغى. ايش هذا؟ طيب خلص علينا بسرعة. مين سيء؟ لا هذا سيء. هاي الثقة كذا الزايدة لما تصير محترف ذبات، تقول كأنك يعني صاير ستالين ولا مدري مين. لا لا خلاص مقلب. طالب اليوتيوب اللي كانت تنساق علينا. شوف الكاميرا قدامك مغطيها بسجاد. ايوه شوفها. مغطيها بسجاد، والله ما شفتها. بالله كيف كان والله خوفتني قلبي عظيم. ايش ذا؟ راي مدرسة قديم تسألني اخوك يعني كذا داخل دخل خويك اللي ب5 ريال. كيف خلاه كذا؟ ابي اخليه كذا كيف؟ هذا نفس مايكي بالضبط. انا اول شيء يا كف. طالع. تسبح انت؟ لا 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 لا، او يا اخي ايش قاعد تسوي ذا؟ مصطفى حالك حالة طول بينزلون اهله. كيف حالك انا مدام؟ ايش ذا؟ مرسلين جون سينا وجاني بالغلط، ما ادري هذه تعتبر من ضمن الهدية ولا لا، لكن يو ايام زمان. كني ملكة جمال العالم. شكله نازل مع التشكيلة. كوابيس مشجعين السيتي. ايش هذا؟ ايش مين هذا كحلي؟ الله. okay. يا فيصل يديتك كنا يدية واحدة زوجها بايع ذهبها بس صابرة عشان العيال. طيب قل ما شاء الله. طيب. ما شاء الله. قل ما شاء الله. What do I wear? I only told you 12 times. The first dress that you put on is still your best find. يعني مرة ما انت دم امك تقيل، مش انت لوحدك، العيلة كلها دمها. لا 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 لا. صابون صح، فيه 99% من الاطباء، الطبيب 1%. لا تحور الموضوع. يا عم دمك الله يهديك. تقيل، دم امك تقيل، مش انت لوحدك، العيلة كلها دمها. السؤال قفطك وانت غش okay. كل هؤلاء ضمن قائمة كيف المطلوبين لدى أشوفك مكتب أخويا؟ التحقيقات الفيدرالي، الفيرو. قتلة تجار بشر ومحتالون كبار وزعماء عصابات مخدرات وإرهابيون. استاذ الرياضيات اذا حليت بدون خطوات. انا تعبت يا عيال. 4 قالوا له. اذا ما انت مشترك، اذا ما انت اشترك اشترك. اذا ذبيت ذبه قويه ولا ما. كيف كنت تتغذى في بطن امك؟ اي بلوتوث. ايوه لا لا والله إيه صح. Okay، استغفر الله استغفر الله، شو اسوي؟ Okay، لا لا لا، الحقيقه. يا ابو شيخه. شريت مكسر. مسكين يا ابو شيخه. الصراحة يقهر، بس عشان مبسوط عشان ال memes ماشية. يلا. يلعن ام الغش. تلقاه بعد مو مكسر، تلقاه برنامج مكسر كذا في مكسر. خلاص يا اخي اخلص علينا. اللهم اوه، ذا الحرب العالمية. مين ذا؟ دقيقة دقيقة. Iron Man. We have a problem here. ما صبت على افطار ذا بالضم 3 عروق ثبت اجر ان شاء الله. مين هذا؟ يمكن انا اراضي ب10، الناس كلها تشتري عشان يارها بعدين. هذا اللي قبل ابو عابد. انت لو لا ما يضحك. ايش ذا؟ Save an أوبا. unknown child or play GTA 6 early? اكيد. شو اسمه الدكتور السعيد، وش اسمه مع طاقية المصري كان، اوه معليش، اقسم بالله عليك. يا عم، ما انت بتغلط من ورانا، يعني ايه المشكله يعني؟ قاعد تلعب COD وزاد لسانك. مسوين شخصية واحد. شخصية اسود. ايوه. Okay. ما Okay، اسود مرة قوية أسود. لا من جد، شخصية الخال. الخال، بس الاسود لا. والخال ما هو يعني برتقالي. قبل الفيديو لا تصير عنصري. لا فوق ينصع ما شاء الله، وكذا جاء مطر. هذا هو يسوي نفسه مشغول كمان. No, camera, no camera, deportation. My name is Louis. وجهه صغر على كثر ما هو كبير، ما شاء الله. تدري وش الكبير يا استاذ ناصر؟ وش؟ هو محبتي لك. والله صدقت خويك هارب معك. هذا وش من 1900 وحطبة. Okay، لا لا، طاح طاح. يا عمي فكنا من ريحة للي يا رجال. اي والله. ثاني مرة يجي هذا الميم، ثاني مرة يجي. بيموت جوع ذا. تكفى. وش تكفى؟ ثلاجة. اوريك، انا شايف انت كان معنا. وين؟ انت كان ضابط شرطة. لا لا، غير صحيح، غير صحيح. Okay. والله ذا ما غريب علي. غير صحيح. طيب اسمع. قاضي. تبي دونات؟ لا، شوكولاتة. السلام عليكم ورحمة الله. شيخ السنافر. 9 9. لا، 9 9 9 9 حبيبي، 10، انا على كيف 9 9. ابوك يشوف. ايه، تدري القسمان وش يقولون؟ يقول لا تحط البزر في المجلس وفي ضواطير، لانه يجي ترى لين حدر البزر يطيح فوقه، اقسم بالله يا رجل، والله يقولونه، واحد اخوي يقوله. اوبا. Okay. لا يا اخي. يعني فتوى من عنده هو، بس هذا حكمة كلام. رهيب. عشان ألقي اللوم عليه، عشان أهرب من المحنة اللي أنا فيها، لكن للأسف. للأسف. وحاليا انت محون، يعني ما اختلفنا، لكن طيب يا مسكين للي. هذا محل سكاكين يا جماعة، شوفوا في سكين ب 450 pound، يعني 200 دينار. ليه يبا؟ شو السالفة؟ والله لو انه يقطع الشك باليقين. واحد الوحيد اللي يمزح معك ولا ده. نام في الديرة. انت اذا الاستاذ كان يشرح وناظر فيك. وتسوي نفسك مو فاهم، بس تطلع في الاخير فاهم. ودي اذب ضحكه بس ما كان عندي. I see that town. قبول جامعات الحين ترى صار على لا يا عيال، شاورما؟ خلاص. على طاري العسكرية، شفت حرس الحدود؟ عندك حرس الوطني كمان. حرس الحدود والحرس الوطني والحرس المقلي. لا لا. مقلي. طيب، معانا مقابلة مع الفنان اساس الكبير مقدمين عايش. بودكاست عشان يا هلا ضحك. ومرحبا، يا هلا. السؤال الأول. تفضل تفضل. هل أبوك حي على قيد الحياة؟ الحمد لله، يلا لك الحمد، يلا لك الحمد. الله موجود وعلى يخليه قيد لك ويحفظه. طب الوالدة حية؟ يلا لك الحمد، الله يطول بعمرها، الله يخليها موجودة لك في يا رب. الصالة. طب أخوانك، الأهل؟ الحمد لله. كلهم عايشين؟ كلهم يا تمام، الله امورهم لك طيبة. باقي شوي يصير من الاستخبارات يا اخي، خلاص. الله يرحمه ويغفر له، الله توفى من يرحمه 30 سنة، ويغفر له. الله يرحمه. طيب، تخيل معاي أنت ماشي داخل المطبخ وجدك السابع يدخل. لا لا، وقف تصوير. جدك وقف تصوير. السابع يتعشى لا لا، معاك. معليش معليش، الغي السؤال، الغي يو السؤال. الذكريات تلقاه متذكر. طيب، ايش رايك في الناس العنصريين؟ عنصريين؟ Yes. والله تمام. لا، وش تمام؟ ذا القمر اللي علينا تضوي. ايش هذا بالثلج؟ حتى الكلب خاف. لان.